ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تقاطعتي مدبات فنقل إيري ميديا كميتمسيو نلوم سوني إسران شاعتن تعساس زبالكو بكالاي تحست مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سرناي مكتال كبرى تقاطعتي بتي قدام وين ريا قداس زعبامس إن فيلم حدا كابتي منجستي إرترا بعتب حيزو أوشت آجر جسر حال زلو عبيت قداياتن مداياتن محبراوي أو قلقلوت أم الله هاجر نمرقاتيو أو عمتك للتشان 24 منجستي إرترا مس مداي ساعتن حيل إلكتريكن تتحيزو 9 مليون دولارات وفرن وصايتاتن بقمار زتفلو علي سرحات كسلاسل تعزيمنا نيرنا اتسرحات أبدي حزني نركب زلنا أم ززام بتحي زلو عمتك للتشان 25 بحيال نهارن قسقاساتن كتيلو يركبالو مس مداي ساعتن حيل إلكتريكن تتحيزو أبز عمد كابجت سلاسلو عبيت سرحات أب عد غيح زتهانت ممنجو ساعتن حيل إلكتريكنيو أزي ممنجون مكفافلن حيل إلكتريك نزتفلالي 4 وسان زواتات زقلقل كينو نعد غيح سنعفت عرنا معينيو اتسرحات ملؤ بملؤ تزازيمو عد غيح سنعفن تتكمتي نعيسنا 4 ساعات حيل إلكتريك كوينن يركباكم زلوا لومي كاوشت هاجر زرقمنا حبريتاتات يملاقتالو كمزا أبسلتات نكتاتلون نعزبون زلنا ممنجون مكفافلن ساعات عد غيح ملؤ بملؤ سرحاتو زازيمون أساليتون نكلتين عبيتي كتماتات بخمس عينت منقديو قرب حالي إلكتريك كرقاقز كيلو زركب زلو أبتن تريفن زركب زلو كتماتاتن نوسان زواتاتن عدتاتن قطراتن اتسرحات مليو يسلاسل كمزلو بتوساقي أبز حبريتا تتغيشن تقليتون يركبالو هزبن هقرن أب حيال لمعتاو قسقاس كبرى تغطاتلتي نابتي كالاي نريا قداس زعبا مس النسجر منقسي إرترا دحرة إسرائيل نسومالي لاند كم هاجر أفلطو مهابا تمالي وقعو مقلتيتات زرقي حنيرو منقسي إرترا زوجو مقلتيتات كام ناي كالوت هاجرات فوليز قبرو كلتا تاوعيتات انتلواتن أم مقلتيتاتو أغريبو مباريو اتقداماي بايتو تتا ودب حبرات هاجرات نزقو دايز ملكات هوتوز أخيواتات كايد اتخالايكا منقسي چاينا مش قداي تايوانات تحيزو أبزو قداي ترون قدون نقطاتيو منجستي إرترا تاوعيتات أغريب نيرو كالوت هاجرات علم أبزوتو مقلتيتات نقزاتاوي دواتن حدنتن ناي شمال كم زغبرا إسرائيل زوصلوتو سقومتات كا حدقنيا مخانو تراين كتغسات راين منجستي إرترا إزكلتيو زغربوت ألواتن تاوعيتاتن لومي أب حدا معالتن ساعاتن كتقبر نكتاتلن نعزبنا لنا بايتو تتا ودب حبرات هاجرات أبز حجي ساعات هوتو تاخيواتات نتو قداي يكايدالو منجسي چايناون نتو قداي زملكت أب حوسي دسي تايوان حيال زخنا وطا هدراوي لممدي يكايد كمزلو لومي وقعو حبريتاتات زرقحو يركبالو ازقا منجسي إرتران شعبيان أب مداي ديبلوماسي كساب كندي حيلون دلدلون سوقيمون يركب كمزلو كابزو كنتات كتفلتن كتردان ايتتقمن بفلاي منجسي چاينا وسيدو زركب زلو كمزا عينت أقداسي وطا هدراو سرحيتن لممدن فتحاو تلوخو كلتاشن 25 زسيمي يقينو لكع كمتي سومالي لاند نايمنت سالحطون كم هاجر أفلوتو كتركب مدلاين أب تايوان تماساسالي كمزا عينت دليت زلو أقينو تايوان بمعراب وين هاجرات بخم بعال أمريكان كالوت محازوت أمريكان حيال زخونه وطا هدراو دقفن زتفلالي ديبلوماسيا وحاجزات زلوا أكال چاينا زخونه تحوص دسيتيا منقسي چاينا خا كنتات ناي سومالي لاند دحر معزابي مزاقر داس زبولو سوقونتات أب حوصي دسي تايوان كمزا عينت وطا هدراوي منقس قاسن مدلواتن ناكايدي زركب زلو منقسي چاينا أبز زرقحيو زركب زلو حبريتا ازي زكايد زلو أقر داسي وطا هدراوي لممد نخلهم أهدوتات ناي مكلخالو زتغالو لكوينو عبيت ملقطات زحلف كم زخونيو أب حبريتو تغيسون قليتون زركب زلو ناي تايوان مراحيد ازي زقبر زلو كم زعينت منقسقاس حادقنيا سعبينات كم زلوون نقينات زعدم كم زخونه محابرسب عالمني چاينا كاب تقبارات أخذ كتاب تاوعيتات أغريبات ركب الله منقسي چاينا تايوان كاباك نتل أب تحت زخونه يكون كنتات كم زي كبلو بترقاقام اوانات كتنكاغ تانيحن اللون إسرائيل نسومالي لاند دحر زوصلو توسقمتات منقسي إرترا دحر زغرو وچاوعيتات
ቻይና ከምዚ ዓይነት ጽጉምታት ኣብ ታይዋን ሙሳዳ ሓደ ካብቲ ዘገርም ዜናታት ናይዚ መዓልቲ ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ዝተፈላለዩ ዓበይቲ መራኸቢታት ዓለም ፖለቲካውያን ተንተንትን ጋዜጠኛታትን ነቲ መንግስቲ ኤርትራ ዘቕረቦ ጻውዒታትን ቻይና ወሲዳቶ ትርከብ ዘላ ስጉምታትን እናተሓዙ ዓበይቲ ትንታነታትን ኣርስታትን ክህቡ ብተኸታታሊ ንከታተልን ንዕዘብን ኣለና። እዚ ከዓ ሻዕብያን መንግስቲ ኤርትራን ኣብ መዳይ ስልትን ወተሃደራዊ ስትራቴጅን ዲፕሎማስን ክሳብ ክንደይ ሰጊሙን ዓብይን ይርከብ ከም ዘሎ ጥራይኻ ክትፈልጥን ክትርዳእን ትኽእል። كبرات تغطلتي نابسال سايناي موداتا نوري زعبا نسجر مزاقسرتن عم فرقاش تركب زلا هاجر إثيوبيا زيت تحازو قينو سرعات بلتقنا نزا هاجر تسكيموا نعرب راب قلتو ناتقو عزير كبالو بمنقس زونن إثيو تيلوكوم لومي ناعسران سلستن ميتاوي توسخ واقاتات كمز قبره وقاو حبريتاتات زرقحي ركبالو أبز زرقحي وزركب زلا حبريتا إذا تغيرو زركب زلا وسخ واقاتات ኢትዮ ቴሌኮም ከም ትካል ንኽቕፅል ኣገዳሲ ስጉምትን ውሳነታትን ስለ ዝኾነ ገድን ክገብሮ ዘለዎ ነገር ከም ዝኾነ እዩ ኣብ ሓበሬቱ ጠቒሱን ገሊጹን ዝርከብ ዘሎ። ኣብዚ ዝሓለፈ ቅንያትን መዓልታትን ፕረዚደንት ኬንያ ዊልያም ሩቶ ኣብ መንጎ ሳፋሪኮምን ብመንግስቲ ኢትዮጵያ ዝውነን ኢትዮ ቴሌኮምን ድሕሪ ዝተኻየደ ምሰሓብን ምጭቕጫቕን ናብቲ ሃገር መቕናዕ ሽምግልና ኣካይዱ ነይሩ። ከይወዓለ ክሓደረኻ መንግስቲ ኢትዮጵያ ከምዚ ዓይነት ወሰኽ ዋጋታት ክገብር ክኢሉ ይርከብ ኣሎ። እዚ ኸ ፕረዚደንት ኬንያ ዊልያም ሩቶን ሳፋሪኮም ናይቲ ሃገር ዝዓበየ ናይ ቴሌኮም ኩባንያ ኣብ ልዕሊ ኢትዮጵያን ኢትዮ ቴሌኮምን ፈጢሮሞ ዝርከብ ዘለው ፅዕነትን ፅልዋን ምዃኑ እዩ ዝተፈላለዩ ኢትዮጵያውያን መረረታቶም እናገለጹ ዝርከብ ዘለው። ሓደ ካብቲ ንመራኸቢታት ኢትዮጵያ ሎሚ ኣዘራራቢ ኮይኑ ዝርከብ ዘሎ ዛዕባ ኸ ኢትዮ ቴሌኮም ገይርዎ ዝርከብ ዘሎ ናይ 23 ሚእታዊት ወሰኽ ዋጋታት እዩ። ብተወሳኺ ድሕሪ 30 ታሕሳስ ብኣቆጻጽራ ኢትዮጵያ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ናይቲ ሃገር ወሰኽ ክገብር ምዃኑን ካልእ ሓበሬታታት እናወፅአ ይርከብ ኣሎ። ስርዓት ብልጽግና ግድብ ኣመሪቕና ሓይሊ ኤሌክትሪክ ናይቲ ሃገር ዋጋታት ክጎድል እናበለ ነዝብታት ኢትዮጵያ ከደናገር ጸኒሕና ኣሎን ኣብ ኢትዮጵያ ግን ወግሐ ጸብሐ ዝውስኽ ዋጋታት እንተዘይኮይኑ ክሳብ ሕጂ ዝጎድል ኣይተራየን። ኢትዮ ቴሌኮም ከምዚ ዓይነት ውሳነታት ምውሳዱ ኣብ ብዙሓት ኢትዮጵያውያን ጫውጫው ፈጢሩ ይርከብ ኣሎ። ኣብቲ ሃገር ወሰኽ ሓይሊ ኤሌክትሪክ ምስ ተኻየደ እንታይ ዓይነት ኩነታት ክንዕዘብ ኢና? ሓቢርና ክንከታተሎን ክንርአን ኢና። እንተዚ ኢትዮ ቴሌኮም ወሲድዎ ዝርከብ ዘሎ ናይ 23 ሚእታዊት ወሰኽ ዋጋታት ቁጠባ ኢትዮጵያ ካብ ግዜ ናብ ግዜ ናብ ዝተሓተ ደረጃ የንቆልቁል ከም ዘሎ ኢትዮ ቴሌኮም እዚ ውሳነታትን ወሰኽን እንተዘይገይሩ ከም ትካል ክቕፅል ከም ዘይክእል እዩ ኣብ ሓበሬቱ ተናዚዙ ዝርከብ ዘሎ። ብር ናይ ምግዛዕ ዓቕምታቱ ወግሐ ጸብሐ እናመተን እናደኸመን ይርከብ ኣሎ። ኢትዮጵያ ካብ ለቃሕቲ ኣካላት ክትመልሶ ዘለዋ ገንዘብ ክሳብ ሕጂ ክትመልሶ ይካለትን። ብተወሳኺ ናይ 1.2 ቢልዮን ዶላር ልቓሕ እናሓተተታ ትርከብ ዘላ። እዚ ኸኣ ቁጠባ ኢትዮጵያ ተስፋ ከም ዘይብሉ ዘመልክት ዓበይቲ ኣብነታትን ኩነታትን እዩ። ስርዓት ብልጽግና ጎደናታት ኣዲስ ኣበባ ዘብራረ ቀይሮ ንህዝቢ ናይቲ ሃገር ግን ናብ ደቕደቕ ጸልማትን ዓዘቕትን እናሸመሞ ይርከብ። ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ ንሎማ ኣዳለዩ ዝነበርኩ ካልኣይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተሉ ጽናዕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ። ጽባሕ ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብረኹም ሸደቅሬ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ